المستمعون الكرام والحكام الله، السلام عليكم ورحمة الله. ألقي أمامكم شعرا جديدا للتلمسكرات. فاعلات فاعلات فاعلو فاعلات فاعلات فاعلو فاسد الأبناء حقا حولنا مسكرات فازرات ذللا ربنا نلجيتنا في عرضك عيش رعد وهنان لا ملل خوين الأولاد عدما رعفتي قلبه من سكر كسر نفسدا إن أولادا بناتا أهلكوا غير عدل ما بحد حالكا كم فتاة ذللوا بعرضهم دون لطف وحياء مدمنا كم بنات ضيعوا من بيتنا بانتهار ما بسبب قتلا بعدما قد أوقعوا بعفرة قتلوهم من نعام ظالمين يا شباب القوم هيا انهضوا ظلم كسر بالجهاد ندفعوا يا صحابي كيف نحيي ها هنا مزقا هاء ظلما سلسلا كيف ننجو هالكات فاسدا بدل الحكام هالا شرعنا كل يوم هدموا أبواءنا من دموع في عيون دائما كم مدارس لهم قد أهدروا دعوة تورية من مهسدا ربنا ندعوك كل الوقت من ننجنا من كارثات نازلة ربنا ندعوك كل الوقت من ننجنا من كارثات نازلة. شكرا. السلام عليكم ورحمة الله.